فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو لمرزوكا. شكون اللي حاكم الثروة؟ عثمان. بوم، سلام، مرحبا بكم في فيديو جديد. من بعد شحال ديال الغبرة من رمضان غبرت عليكم، طراو بزاف د الحوايج، كنعرف كتكثر الخدمة كنغبروا، ولكن حنا دابا رجعنا لكم فيديو جديد ان شاء الله، vlog. عجبكم السفر؟ غادي نسافروا، ماشي اليوم غدا ولا اليوم اصلا في هاد 12 الليل، فهمتي؟ انا دابا في مراكش، في هاد البيت الصغير، يلا كنقضي غرض ديالي انا كاملين. فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو لمرزوكا. غيجيو واحد صحابي من هولندا، غيجيو غدا، غيهبطوا في المطار ديال مراكش منارة، غادي نهزهم. اول حاجة لا غنكريو كرينا طوموبيله غادي نهزوها هي الاولى، ديك الساعة المطار، مطار directement حتى لمرزوكا، ومرزوكا غادي نجلسو تماك شي ايامات، ومورا عاوتاني واحد المدينة اخرى، ومورا واحد المدينة اخرى، مورا غنديرو السباقات. المهم بزاف ديال les vlogs جايين في هاد la période كاملين. اللي مازال تابونا يتابونا دابا، وغنتلاقاو الصباح دابا وغنمشي نعس. يلا صباح الخير ومساء الخير. لا صباح الخير، شحال الساعة هادي؟ 8 الصباح. غادي نمشيو دابا شوية عند شيماء اللي كرات لينا الطوموبيله والكاميرا مسخه باش يمسحها. دابا كاميرا مزيان، موجد ال outfit ديالي. غادي نلبس واحد الشورت والتريكو ديال نايك حتى كنحس بالبرد في الدار، وملي كنجي نطل شوف الجو كيداير. في الوقت اللي كان البارح كان مشمش ودابا مغيم، وكان الريح، عرفتي ديك الريح ديال الصباح تكون بارد. شنو المشكل؟ دابا لبسنا السروال ولكن قلبت ورزازات فيها الشميشه، donc غادي نخرجوا من مراكش حتى نلقاو الجو زوين. Anyways صافي وجمعنا الحوايج. دابا غادي بان شوية تبان. دابا غادي ننزل الحوايج، بايزه، شكاره، جاكيطه، وغادي نصور اغلبية ديال الفيديو غادي نصورها بال GoPro حتى يطيح الظلام ونصور بالكاميرا. هكا نقدر نكومبيني ما بين الكاميرات بجوج ولا ما نعمرش stockage ديال هادي، واخا ال qualité ديال هادي واعر بزاف، كاين شي مشكل. بوم، عرفتي التبويقه ديال الصباح. صباح الخير ثاني. دابا moins 3 سنخرجوا في الطوموبيله، وغتقولوا لي فاش جيتي للمغرب؟ جيت المغرب في الطوموبيله، ولكن ماشي اي واحد الطوموبيله، جيت في واحد السيارة صغيرة بشيبانه حديبانه. هيا تبارك الله. لكم هادي راه نسافر بها، ولكن شنو يقولوا لها في الطواله. الطواله زوينة هي الوطا والجبال ولا l'autoroute وكل شيء، ولكن ديك الطريق ديال المرزوقه والرمله والعقابي والجبال وحنايا ثلاثة ديال الناس وال nationale والطريق محفره وال secousses وكل شيء ما بلانش. داك الشيء قلنا ناخذوا شي 4x4 صغيرة، وخدينا واحد الطوموبيله زوينة ما غاديش نقول السمية ديالها، تنتلاقاو بشيماء ديك الساعة اللي تشوفوها. وهذه غادي نرجعوا بها لهولندا، و of course غادي نصور لكم الطريق من هنايا حتى لهولندا. Donc شيماء صيفطات لي localisation، نمشي عندها دابا. درت معاها ما بين 8:30 و 9 exactly on time. دابا 8:38، 10 دقائق من هنايا لعندها، donc كنوصلوا في الوقت. خدينا la voiture، راه باقي مبوق بالنعاس والجو ما كيعاونش، كنحس براسي كندور في هولندا. كان الجو زوين حتى اليوم، عاد الغيام جا ونهار كامل قلبت الجو في مراكش، الحمد لله ما بقاش في مراكش. غادي نخرجوا غنلقاو جو زوين. دابا 9:30، هما غيوصلوا من هنايا نص ساعة تقريبا. انا حاضر لهم الطيارة ديالي باش نوريكم بلاتي. هما دابا فوق قنيطره، الا شفتونا مزيان راه تبان لكم راهم الفوق الشام، باقي لهم 40 دقيقة ويوصلوا، يعني يوصلوا مع 10 وقسمين تقريبا. صافي ديك الساعة غنهزهم، وكاين هما باقي خصهم ال bagage وكلشي، donc je pense غنمشي نفطر في شي بلاصة، نفطر في شي بلاصة عاد نمشي نهزهم ديك الساعة. ديك الساعة نشدو الطريق ان شاء الله. كتجي لمراكش كتلقى الجو زوين وكتحيد كتلبس السكوم وكلشي، واليوم صباح البرد بزاف. المهم انا في مطار مراكش للمناره. بالنسبة للطوموبيله voilà Audi Q3 S-Line هي هادي. كحلة و matricule ديال الرباط. دابا غنتسناو، دابا هما راه هبطوا، كتجبي لها في ال feu rouge وبانت لي الطيارة هبطات. Donc كون الصف ديما طويل في مراكش وال bagage يلاه يهزوه، وغنعطيهم واحد الساعة ويخرجوا ان شاء الله. هادشي اللي كاين، donc ملي يخرجوا نتلاقاو ان شاء الله. وحنا في الطوموبيله معايا نيكيتا، تشيكيتا بنانا. سلام سلام سلام، that's hoi in Marokkaans. En ريك سلام سلام. شوف ريك لابس واحد التريكو ديال les nounours، شفتو لي نيكيتا مشاو شراو لبعضياتهم. Donc trouwt jij voor haar gekocht? Eentje met een aap erop. هو مشى شرا لها تريكو فيه القروده وهي شرات لها تريكو فيه les nounours. المهم راه من المطار تعطلوا بزاف، حنا غاديين دابا شادين الطريق، واول بلاصة نوقفوا فيها في ورزازات، غادي نفطروا تماك واخا معطلين. غناكلو نفطرو نتغداو سلا سلا سلا. المهم نتلاقاو في ورزازات في الطريق ولا طرات شي حاجة غنشوفو، وانا متاكد غادي ناخذ شي procès في الطريق. المهم سمعت شي صداع في الرويده، قلت نقلبها، كيسحب لي انايا شي مسمار ولا شي لعيبة، ما فيها والو. هاي الرويده. donc غادي نكملوا الطريق، حنا غاديين بالورزازات قربنا، هو غيجبد ليها التريكو ديال القروده. يا دوك الشيرتو معايا متعالمة اي كورد. قلت انا كخصك تجيب لي شي تريكو. ناري وسطينا هذا. OK نكملوا الطريق. واحد ال pit stop صغير، شو الجو كي داير هنايا؟ بارد. افز معايا. شي منظر زوين هنايا، صحاب في الطريق. المهم بقى شحال 520 كيلومتر كلها nationale، en total 9 سوايع ونص ديال الطريق تقريبا. مازال خصنا نفطروا، مازال ما فطرنا، ما تغديناش. Pit stop، يلا غادي ناكلو. بعد فين وصلنا حنايا؟ عرفتي شي الصهد شحال هنا؟ 35 درجة ونص. فتنا ورزازات بواحد 30 كيلومتر وانا غير الخلا. لقينا واحد القهوة، علاش جينا لها؟ لقينا فيها الراي ديال هولندا. نوريك لكم هذا. Donc حنا في هولندا، هولندا ديال المغرب، فهمتي؟ تخيلون بيبيس مشات تشوف الكليبات. صافي حنايا دابا غادي ناكلو في واحد ال restaurant سميتها مقهى ومطعم اكلاكال. شي حد يشرح لي شنو هي اكلاكال؟ قال سميه كنظن. ديك الساعة نكملو. What the fuck؟ شنو راس القرد؟ مويا اب. ياك اخ الماركانس غادي نسميوه قرد ماماس. قرد ماماس. قرد ماماس؟ Ja, dat is een hele bekende aap in Marokko. Hij heet ماماس. المهم حنا وصلنا لل restaurant، كنا كنهضروا كنتسناو المينو، ساعة ما جا لنا المينو لا والو. دخلت عنده قال لي لقيته هو كيوجد اصلا شي حاجة من عنده، طاجين ديال الكفتة بالزيتون، فريت، شلاضه، jus d'orange، قرعه ديال الماء، صافي that's it. حنا دابا عند حميد كيوجد لينا الاكلة. الاكلة العجيبة. الاكلة العجيبة مالك زوينة زوينة. الاكلة العجيبة. ناكلو طاجين ياك؟ طاجين بالكفته. طاجين بالكفته والزيتون. الزيتون هنا الخبز تفرنوت ياك؟ تفرنوت هذا ديال زوين. هذا كاينه في مراكش هو هذاك. كاين تما الجرده الا بغيتي تصورها. الجرده؟ عندهم شي جرده؟ نمشي نشوفوا الجرده. الورد هذا يكونوا كيسقيوه يوميا، هذا يكونوا كيسقيوه. عرفتي السقيل هذا السقيل السداري. عرفتي بكثرة ما كاين السقيل هنايا تنعس هنايا تنعس احسن نعسه. En hoe smaakt de thee? Goed. Lekker? Ja, zeker. جربوا براد اتاي مغربي. Wie heeft hem geschonken? Jullie? Gewoon sowieso op deze manier, toch? Zo? Ja. Hoppa. Eten is bijna klaar. Ik ben zelf het eten aan het voorbereiden. Echt? No. Voilà le tagine. فيه البيض والكفته والزيتون. نيكيتا ga je eten? Oké, انا طاح في السلاطه كلها كاملة. خبز تفرنوت, dit heet tefrnoot. Tefrnoot? Ja, dus hoe noem je dat? Niet een algemene naam voor brood, maar een speciale naam voor dit soort brood. Ah, oké. Okay. غادي ناكلو، غادي نعالجو، ديك الساعة نشدو الطريق ان شاء الله. يلا، adiós. Adiós. واحد الراية حمراء كيصوبو تماك الطريق، خاصنا نتسناو حنايا تيسالي يركبوا شي لعيبات عاد نقدروا ندوزو حنايا. قال لي قسم ديال المكانة، donc كنتسناو قسم ديال المكانة. Wat؟ صافي ندوزو. نعم. ما كيصوبوا الطريق هنايا. Volgens mij is vanaf hier niet goed. De weg. صافي ديك الطريق اللي تزنا عليها في الاول. شوف الجبال كي دايرين. نعم. اذا البديه ديال الطريق كانت مقاده، ولكن ابتداء من هنايا غندوز على الطريق القديمة. لا حنا شدنا الليل، حنا هنايا باقي لينا وقيلا 150 كيلومتر المرزوقه، وخونا اللي وصلنا تما قال لك لا راه كاين الريح ما نقدرش نهزكم الرملة، donc خصنا نباتو في ال village وتا الغدا الصباح تقدروا نمشيو لل camp اللي فين كاين الرملة. donc غنوصلوا تما كنشوفوا، وكيف الطريق جايين مقصرين، جايين في الليل تحت الظلمة، كتحب الطريق مزيانه وكيدوروا الجمال وسط الطريق، وتخيل معايا انت جاب 100 ولا 120 حتى كيدور شي جمل في الطريق. هادو فيهم الناس في سلابطوخ ساليمو. واخا شربنا راد بول كاين ça va. شحال دابا الساعة؟ دابا 9:30 حنا قربنا. donc نتلاقاو في مرزوقه ونعاود لكم شنو كنا كنديرو في الطريق. كنا كنضحكوا، اي كانت لينا في الطريق مثلا كيبان لينا طومبله صفراء، غتبان لك طومبله صفراء خص تضرب الاخر، فهمتي؟ donc انا بان لي طاكسي صفر، طاكسي الاغلبية انا صفرين، كيبان لي شي واحد كنضرب اللي بان لي الاولاني خص يضرب الاخر، فهمتي؟ وصلنا لواحد ال village وما بان لنا ال parking فيه الطاكسيات مع شي 16 ولا 17، بدينا كنضربوا في بعضياتنا بزاف المرات. صافي حنا غاديين، يلاه نتلاقاو. كان شي حاجة في الطريق انا نصورها، ما كانتش نتلاقاو في مرزوقه. OK حنا وصلنا لمرزوقه وبغينا نمشيو لل camp وطريق تقادات، voilà الرملة. donc ما عرفتش نغامر وندخل بها وتنشوفوا فيها غنخرجوا او لا نعيط على خونا، حيت هادشي ما بلانش. المهم حنا نشوف، حنا غاديين دابا بشوية بشوية، كانت رملة بزاف غنرجعوا. OK الطوموبيله وحلت لينا. المهم غيجي عندنا خونا غادي نديرو معاه باش يدخلنا، mais باش نخرجوا الطوموبيله في عيط على شي حد، والجدارمي قال لي راه غتوحل لك الطوموبيله، هنايا راسي قاصح، وغادي نحيدو الطابيات غادي نديرهم تحت الرويده باش نجرب الطوموبيله ونخرجوها. دايرين صباح الطاس بحول بلاطين خراب، انا فين هذا؟ Holy shit. بسم الله. Bijna. Andere kant, achteruit. Hey, wow! Wat een schep moeten kopen. Wat slim geweest. Jij met je zonnebloempitten. كنا في الحانوت كنا كنتقداو وقلت ليه شنو خصنا، قال لي خصنا الزريعه والشيبس، كاين نشرو اش كتسمى هادي بالا. اخوان سنعود بعد قليل. سنعود بعد قليل. عدنا. فلتاج مقلوب. Wauw. Hebben we ooit eens groep gezien die aan de andere kant naar binnen gaat? اما غادي يجرونا دابا باش نخرجوا الطوموبيله. ركب واحد القنبه طويلة كابلي صافي. ديك الساعة انا واحد السيت مع عمر نتلاقاو معاه، غادي نقول ليه والو غادي يدخلني لداخل، ما فيني بات في المدينة حيت انا بغيت نتسبح في الرملة، فيني فيق الصباح عاوتاني مازال خصني ندخل حتى الرملة لداخل. صافي دات؟ Nee ما فهمتش. هو يجرى دابا ندير بوما باش تجر. عاود كيسولنا شي حاجة. عاونو. شوف بلا تنبارك. عاوني شوية عاونو. سير دابا مزيان، سير سير سير. عاوني شوية عاوني شوية. سير سير زيد زيد سير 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 معاك. غير سير معاك غير سير معاك سير معاك. سير Yes yes. حنا غيدخلونا. OK 20 دقيقة تندخلوا لداخل. سميت ال camp ديالكم؟ هوراز. بوراز. هوراز. بوراز. Non هوراز. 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 هوراز Luxury Camp. OK غنمشيو لهوراز Luxury Camp. حميد لعندنا met de motor. Hij gaat gelijk in z'n drie, wow. Troisième, quatrième, احنا وسهل الله. وصلنا. اتاي صحراوي. حنا متشرفين مع اسماعيل. مرحبا بكم في مرزوقه. سميت البلاصة؟ اوراز كامب. اوراس كامب، اوراس كامب. جو عند اسماعيل، غيتهلا فيكم ان شاء الله. يلا عرفني، قال لي واش انت اللي كدير الفيديو ديال ال programmation؟ ناخذ اتاي. Is lekker؟ Okay, cheers. Cheers. Here, cheers. متاي. ناري كنهضر في التواصل. Wacht nog een keer. Ik kan toch jong leren? Heet dat jong leren of hooghouden? Jong leren. Dat is Of niet? Zo? تمشي معاك هولندا. Huh? تمشي معاك هولندا. Hij zei je hebt Holland meegenomen. Ken je Holland? Nee. Oh ja, Holland. Ja, voetballen. Ja. بدلت التريكو ديالي. كاين جليسه هنايا صغيرة. هنا جليسه صغيرة. صافي. يعني شحال من guetton عندهم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. حنا خدينا ال guetton ديال 4 الناس، 3 الناس هي هذيك. مزيانه. Okay, let's go. Let's go. شنو ناكلو؟ دايرين طاجين ديال الخضرة وطاجين ديال الدجاج وال dessert. Ja, ik ben mijn slippers in de auto vergeten. Zal ik eens vragen of ik naar de auto terug kan gaan? نسيت الصندالة ديالي، نسيتها في الطوموبيل. غنمشي نسولو سوق ديالي رجعنا. Oké, naar restaurant. Nou jongens, jij gaat daar zitten, Nikita daar en ik hier. Oké? كل واحد يجلس في قنت، هو تماك هي تماك وانا هنايا. العيا. Oké, نتلاقاو مع الماكلة. Grappie, je kent het wel. Wat doe je lekker in de Merzouga Club, man? Je kent het wel. Je kent het wel. اعتقد واحد الاغنية ناضية نخدمها لكم. Oh nee, ik krijg copyright dan. Ik krijg een strike op mijn kanaal. لا copyright. المهم جبنا الطاجين الاولاني ديال الفرماج. كنحكي عليه. ما عمرش الطاجين ديال الفرماج. باش نقدو هادي. ياكل خو ايتا. Oké. ها ما يدوقوا يديروا menu de dégustation. Dus testproef. Testproef, hè? Ja, testproeven. هي الخبيزه. عرفتي جا عندنا قال لي انا عارف مول ال camp يشوف هادشي غيضحك عليا. جا قال لي تشربوا شي حاجة، قلت له oui شنو عندكم؟ قال لي كاين غير فانتا. شنو كياكل فرماج. Hey grappie, wat ben je aan het eten, man? Ah, je kent het wel, toch? Tagine met kaas. Oké, ناكلوا هاد المقبلة الاولى واخا ما كناكلوش فرماج، نشوفوا المقبلة الثانية من بعد. نيكيتا heeft geen trek. نيكيتا مبغاش تاكل. المقبلة الثانية هي الدجاج بالبصله والزبيب. Lekker؟ بنين؟ بنين. بنين؟ بنين. بنين. Okay، غادي ناكلو دابا ال poulet ندوقوه ديك الساعة ال dessert وغنمشيو نعسو ونحبسو هاد الفيديو هذا، ونتمنى يكون عجبكم ديك الساعة. الطاجين كليت منو الدجاج كامل، الزبيب والبصله خليتهم. دابا ناكلو ملون. ملون ملون بنين. المهم حنا سالينا دابا، غادي نمشيو نعسو دابا شوية. الله ياي بنين بنين بنين. علمتكم كل واحدة بنين. عرفتي شنو قبيلة جا دارمي قال لي ال fumée اللور ممنوع. قلت له شوف، قلت انا كنعرف ال fumée ممنوع ولكن اللور مسموح. قال لي علاش؟ قلت عندك مثال، كاين شي طوموبيلات هما quatre portes كتقدر تفرغ بهم السلعة وكيغطوا اللور ديالهم باش يديروا الاشهار ديال المحل ديالهم ولا شي حاجة، ومسموح يسوق بها. Donc la même chose الطوموبيله، فهمتي؟ حيت اللور كاع ما كتحتاجو نتايا اصلا. لا هو ال fumée قال خصو ما يكونش، خصنا نشوفوا شكون جالس في الطوموبيله. قلت له الطوموبيله ديالي حتى هي فيها ال fumée. قال لي لا الطوموبيله براني ملي كتدخل في الديوانه هذيك ما كنهضروش معاها. قلت له okay. قال لي المهم مول location، قول له راه ال fumée راه ممنوع. قلت له صافي شنو المشكل؟ شنو دابا؟ قال لي لا كنت كتزايد في الهضرة، راه ال gendarme الا شفتك كيقيدك محضر. ما عرفتش شنو محضر، ما بقيتش غادي تسولو بزاف. قلت له صافي ماشي مشكل، شكرا. صافي حنا سالينا دابا، نتمنى ال vlog يكون عجبكم. Lekker؟ بنين؟ بنين. بنين. لا بنين. المهم نتلاقاو في ال vlog الجاي ان شاء الله. يلا adios، تاخذوا بسلامه. Hoe? بسلامه. بسلامه.